ها ابو جاسم، شنو؟ اليوم تمارين رياضية، لازم نسجل فريق خماسي. يا فريق سجلت؟ بالمرقه. شنو بالمرقه؟ يا مرقه يا جريندايزر، انا جاي اتمرن استعد للفطور. ها اي يلا، هي الرياضة هم مفيدة بكل الاوقات. اي 1 2 3 جمل، 1 2 3 تمن، 1 شنو تمن؟ اوه جوع مبين مأثر بيك. وقت من تعال قاعد تعال. شنو اليوم الفطور؟ اليوم انا عازم روحي. يا عزمك يا عزمك جاسم، انا ابن عمك ومن حق اعزم روحي، عادي عادي ترهم. يلا انا هم ابن عمك، وبنهاية الشهر انا اروح استلم راتبك، عادي ترهم ترهم. هسه لا ترهم ولا دينار. قل لي شنو هاي؟ هذا الفطور. ادري فطور، هذا قيمر وجبن وبيض، شو القصة؟ انا فهمك انا فهمك، هذا الجبن والقيمر والبيض والمربى، هذا شنو؟ الريوق. وهذا التمن والباميه واليابسه، هذا الغداء. زين وهذا المغطى شنو؟ اقدم لك العشاء، هذا مشاوي باب وتكه. وهاي العلاقة شنو؟ هاي يعني شوية كرزات على نساتي البساكي. هاي شوية بين الوجبات. تعتومه يعني. تعتومه على المية. جاسم صدق تحكي هواي هذه. ما يخالف، احنا ناس صيام ونريد نشبع. تدري ايش سويت انا؟ جبت لك الريوق والغداء والعشاء، جمعتهم بالفطور. شلوني؟ وهاي الدبة شنو؟ هاي بنزين ان شاء الله من خلص احرقك، غير اني اذن اشرب ماي. ادري انت بشر مبرده حمد، ادري هاي الاكل والماي وين راح تودي بيا معدي؟ لا تخاف انا توني شاحنها. حبيبي ابو جاسم يا اخي، الصيام فرض وطاعة وصحة للجسم، مو تكبير للكرش. وثاني لازم تقسم معدتك ثلاث اقسام، للاكل وللشرب وللتنفس. اقول لك يا شنو هي ورث مال الخلفوك يوسف، انا انسان اكول. قول. ترى هسه اكلك وافطر بيك. ابو جاسم حبيبي، يعني يا اخي هذا تبذير هواي، واحنا لازم نفكر بالناس الفقراء وبالنازحين. لو كل واحد من عندنا يشيل شوية من هالاكل ويساعد هالناس الفقراء، صدق ما راح يبقى جوعان بالبلد. الله اكبر الله. اذن اذن، يلا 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 خلينا ناكل. انا بس خليني اروح اجيب رصيد واجي. شو تسوي بيه؟ حتى من تخلص تعتومه والفطور اخابر على الاسعاف. ابد روح، هو مو صوجك، صوج قال لك تفطر. هاي ما مسلوقة، خليني اشوف والله هاي.